تلقى سمو الشيخ ناصر بن حمد الخليفة ممثل جلالة الملك للأعمال الإنسانية وشؤون الشباب وسمو الشيخ خالد بن حمد الخليفة النايب الأول لرئيس المجلس الأعلى للشباب والرياضة رئيس الهيئة العامة للرياضة رئيس اللجنة الأولمبية البحرينية تهانية سمو الشيخ عيسى بن عبدالله الخليفة رئيس الاتحاد الملكي للفروسية وسباقات القدرة نعم وذلك بمناسبة فوز المهرة اي اي فيكتوريا بالميدالية البرونزية في اليوم الرئيسي لمهرجان الأمير سلطان بن عبدالعزيز العالمي للجواد العربي في مزرعة الخالدية غرب الرياض بالمملكة العربية السعودية الشقيقة بحضور صاحب السمو الملكي الأمير خالد بن سلطان بن عبدالعزيز آل سعود وأوضح سمو الشيخ عيسى بن عبدالله الخليفة أن هذا الإنجاز ثمرة دعم واهتمام ومتابعة من سمو الشيخ ناصر بن حمد آل خليفة وسمو الشيخ خالد بن حمد آل خليفة لرياضة جمال الخيل العربية والتي ضربت مثالا يحتذا به في الانتاج البحريني خلال هذه المشاركة خصوصا أن المهرة اي اي فيكتوريا ممثلة الفريق الملكي البحريني التابع للاتحاد الملكي للفروسية وسباقات القدرة تعتبر من الانتاج البحريني مشيدا سموه بجهود مربط علي ومالكه علي عبدالله العالي في هذا الإنجاز وتمنى سمو الشيخ عيسى بن عبدالله آل خليفة كل التوفيق والنجاح للمشاركة البحرينية القادمة في بطولة أبوظبي الدولية لجمال الخيل العربية التي ستقام في العاصمة الإماراتية بأبوظبي خلال الفترة من العاشر وحتى الثالث عشر من فبراير القادم من جانبه أعرب السيد عبدالله المضاحكة رئيس الوفد البحريني أن هذا الإنجاز يؤكد الدعم الذي حضت به المشاركة البحرينية من سمو الشيخ عيسى بن عبدالله آل خليفة مؤكدا أن دعم ومتابعة سموه ساهمت في بروز المشاركة البحرينية عبر حصد العديد من المراكز المتقدمة ومن بينها المركز الثالث للمهرة اي اي فيكتوريا مشيرا إلى أن المشاركة البحرينية القادمة يتطلع فيها الفريق المشارك بتحقيق أفضل النتائج وحققت المهرة اي اي فيكتوريا ممثلة الفريق الملكي البحريني لجمال الخيل العربية البطولة البرونزية على المهرات عمر سنتين إلى ثلاث سنوات حيث حصدت جائزة مئة ألف ريال سعودي بعد منافسة قوية ومثيرة شهدتها الفئة لكن الفريق البحريني أثبت القدرات العالية التي يمتلكها الانتاج البحريني في تحقيق هذا الانجاز الرفيع حيث تعتبر المهرة اي اي فيكتوريا هي أول مهرة من انتاج البحرين تحقق ميدالية في بطولة دولية تحقق ميدالية في تحقيقنا تحقق م 있ها ترجمة نانسي قنقر